السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير جميعا. النهاردة بقى عاشورة واحنا صايمين، كل سنة وانتم طيبين. اليوم بتاعنا حافل كده، طبعا ده يوم مميز ويعني يعودوا علينا دايما بالخير يا رب، وكل سنة وانتم طيبين. الديك الحلو بتاعنا ده انا سلقاه، طبعا غسلاه كويس جدا وسلقاه، وهدخله الفرن. بس قبل ما ادخله الفرن هعمل له خلطة حلوة سريعة كده عشان ادهنه كله واخرجه زي المشوي بالظبط. هجيب معلقتين من صلصة الطماطم وهحط عليهم شوية زيت صغيرين، شوية ملح، شوية فلفل اسود، واقلبهم تقليبة كده. هيبقى معانا معجون صلصة طماطم جميل. هدهن الديك بتاعنا كله كده، مش هسيب حتة فيه الا مدهن. الملح والفلفل الاسود على الطيور كده لما بتيجي تدخليها الفرن او اول ما تخرجيها من الفرن ترشي ملح وفلفل اسود، فعلا بتغير الطعم خالص وبتخلي الطيور بتاعتنا يعني في مكان تاني. زي ما انتوا شايفين كده بالفرشة بقى بدهنه كله، مش هسيب حتة فيه من غير ما ادهنه بالصلصة الطماطم. الصلصة هتديله لون حلو قوي لما هدخله الفرن. زي ما انتوا شايفين كده بالفرشة، شوية زيت، شوية ملح وفلفل اسود. دي ورقة لوري اللي انا شلتها، دي ورقة لوري. ملح وفلفل اسود وزيت ومعلقتين من صلصة الطماطم. هقلبهم كلهم زي ما انتوا شايفين كده، وبقلب بالفرشة بقى بدهن كل الديك بتاعنا. طبعا الصلصة دي ممكن بقى فراخ، بط، اي حاجة بندهنها بيه بتطلع شكلها حلو وطعمها حلو جدا. الملح والفلفل لوحديهم كده لو رشتيهم على الطيور اول ما بتخرج من الفرن، او لما بتحمريها كده على البوتاجاز من فوق، فعلا الملح والفلفل الاسود بيخلوها يعني في مكان تاني. هنا دخلناه الفرن بقى ونشوف العاشوره بتاعتنا. انا طبعا غاسله القمح كويس قوي، هولع عليه. انا بحب اغلي القمح مرتين ثلاثه كده وادلق الميه بتاعته لغايه ما تبقى بيضه زي ما انتوا شايفين كده. دي انا مغيره لها الميه مرتين. شويه رز صغيرين، فنجان من القهوه، عشان خاطر انا بحب البليله بتاعتنا بتبقى تقيله كده وشكلها حلو وطعمها حلو. هولع عليه بقى واسيبه لما يستوي خالص. وهنا بقى كان الديك بتاعنا خرج من الفرن زي ما انتوا شايفين. بصوا المنظر. عملنا شويه ملوخيه، صينيه بطاطس، شويه رز كده بالشعريه. بصراحه يعني الاكل كان واو. الديك يعني حاز اعجاب الجميع. ده بقى هون انا جرن، ده جرن. انا بوريهولكوا، كنت جايباه لتوته بنتي بس ما عجبهاش وقالت لي لا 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 إيه يا ماما ده، فرحت واخداه. بس دي البليله بتاعتنا. بصوا بقى لما غليت واستوت كده، انا بعمل بليله بزياده شويه لان انا بحب احطها في التلاجة، او لو عندي زياده بحطها في الفريزر. الولاد بيحبوها قوي، فطبعا ما سابونيش، قالوا لا البليله خلصت لازم نشرب بليله. يا ابني استنى استنوا شويه، اهدوا عليا. لا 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 احنا هنشرب بليله، هعمل العاشوره لا نشرب بليله الاول. المهم خدت شويه بليله زي ما انتوا شايفين كده، وخدت مج كبير من اللبن للي عايزين. بس يعني انا عملت حبه على قد اللي عايزين. السكر ده طبعا حسب الرغبه. وده القمح بتاعنا. بصوا البليله وجمالها. كانوا لازم يدوقوا البليله، ما استنوش عليا لما الف لهم العاشوره. طبعا انا بسيب القمح شويه عشان خاطر يكون نفش كده واستوى قوي، واتاكد ان هو استوى قبل ما الفه. دي البليله بتاعتنا. الله على الجمال. هنا بقى خلاص كنا كلنا وخلصنا بقى وشربنا شويه بليله وارتحنا شويه، وقمت بقى عشان اعمل العاشوره. كل سنه وانتوا طيبين. هاخد برضو من الحله اللي انا عاملاها ديت بتاعه البليله، هاخد الكميه اللي انا هلفها. هاخد شويه كده في الحله، ومحضره اللبن، ومحضره النشا، وكيس واحد او معلقتين من كريم شانتيه. محضره برضو كيسين من اللبن البودر، فانيليا، سكر حسب الرغبه. هنلف مع بعض العاشوره كده. طبعا البليله بدال اتعملت لف العاشوره ده سهل قوي بقى. اهم حاجه تكون البليله بتاعتنا مستويه جدا، القمح يكون مستوي كده وطعمه حلو. واحنا اتاكدنا طبعا ان هو مستوي لما شربنا البليله. خدت الكميه اللي انا عايزاها كده، طبعا هي بارده. هحط عليها اللبن كله، ده 2 كيلو من اللبن. انا هكمل بقيته طبعا. هلف بيه النشا. بقيت لي 2 كيلو، ده حوالي كده كيلو ونص وشويه.
لكن انا هكمل بقيه ال2 كيلو لبن، وحطيت كيسين من اللبن البودر. القمح اللي انا خدته دوت حوالي ربع كيلو من القمح، يعني انا عامله كيلو بليله لان انا بشيلها في الفريزر. انا خدت حوالي ربع كيلو من القمح وحطيته كده، وحطيت عليه 2 كيلو من اللبن، وكيسين لبن بودر، كيس كريم جانتيه، وورقتين من الفانيليا او شويه فانيليا لو هي سايبه. بتحطي المقادير بتاعتك كلها كده. انا بوريكم انه ده كريم جانتيه، وبلف كله بقى على البارد. بصراحه يعني طلعت حاجه كده واو واو واو، والله فعلا حازت اعجاب الجماهير. طبعا السكر ده بقى حسب الرغبه. السكر انا طبعا ما بعايروش، انا بدوق العشوره بتاعتي. طبعا انا عارفه يعني الحلاوه اللي الولادي بيحبوها، انا بنحب الحاجه مسكره شويه، فانا بحط السكر حسب الرغبه. دوقي الحاجه واعرفي انتوا بتحبوا ايه، وظبطي على قد ما انتوا بتحبوا. بس لفيت الحاجه كلها بتاعتي كده زي ما انتوا شايفين، البليله واللبن والكريم جانتيه والسكر واللبن البودر، وبقلب كله على البارد كده الاول. طبعا بحاول اقلب كويس عشان خاطر اللبن البودر ما يبقاش مكلكع او الكريم جانتيه. دول بقى 4 معالق من النشا، مش هكتر نشا طبعا لان البليله بتاعتنا يعني كانت تقيله. دول بقى بقيه الحبه اللي انا بقول لكم حاجزه شويه لبن عشان الف فيها النشا. حطيت بقيه ال2 كيلو كده، باقي ال2 كيلو. يعني كل ما بتكتري اللبن كده في العاشوره فعلا بتخليها في مكان تاني خالص. دوبت النشا زي ما انتوا شايفين كده، بدوب النشا كويس في اللبن وبحطها. وبعد كده بولع البوتاجاز بقى وبلف كله على البارد، لان انا متاكده طبعا ان كل العاشوره بتاعتي مستويه. فلفتها زي المهلبيه كده على البارد كلها، مسكت المضرب في ايدي وعشان خاطر ما تكلكعش. من وقت للتاني بلف كده زي ما انتوا شايفين لغايه ما تلف معايا خالص وتبقى معانا احلى عاشوره. من الحاجات اللي فعلا بنحبها جدا، وممكن نعملها كمان مش في وقتها، يعني انا بعملها في اي وقت. كل ما بعمل بليله ممكن الف كده حبه عاشوره. بس هنا حبايبي خلاص كانت غليت زي ما انتوا شايفين كده. نغرف الاطباق بتاعتنا بقى. الله على الجمال. بصراحه انا ما بحبش عليها حاجه، اذا كان شويه مكسرات، شويه جوز هند، شويه زبيب، انا يعني ده بيبقى حسب الطلب. ما برضاش احط على الاطباق لان انا عندي ولادي ممكن ياكلوها كده من غير حاجه خالص. فطبعا التزويق بتاعنا ده بقى بيبقى اختياري. حطي الحاجه اللي انت عايزاها، حطي صوص شوكولاته، حطي صوص كراميل، حطي مكسرات، حطي كل اللي انت عايزاه. والعلبتين اللي في الوش دول البليله اللي اتبقت عندي بحطها في التلاجة كده، بيفطروا بيها الصبح بدل الشاي بلبن. طبق واحد احط زي ما انتم شايفين كده معلقه من جوز الهند ومعلقه من الزبيب. عندك مكسرات حطي. دي كانت نهايه الفيديو بتاعي، يا رب يكون عجبكم، يا رب ما كنتش طولت عليكم، وكل سنه وانتم طيبين ويعود عليكم الايام بخير يا رب. اشوفكم في فيديو جديد. طبعا رايكم بيهمني، ما تنسوش اللايك والسبسكرايب، وهستنى رايكم في التعليقات. اشوفكم في فيديو جديد. باي باي.